السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نصايبو كريستال ريبورت ريبورت فيو. اخر حاجه درنا هاد الشهاده، يعني نوريكم على شي نون ديال ستاجير تخرج لنا لي موديل ديالو، لي نوت كونترول كونتينيو، نوت ديال الاو اف ام ونوت اوطام ديالي جاب بالبين تاع. يعني هاد الشيء اللي خرج لنا في الجريد فيو غادي نخرج لنا في كريستال ريبورت فيو. غادي نصايبو وحده كريستال ريبورت فيو، ولكن قبل ما نصايبو كريستال ريبورت فيو غادي نمشيو للاسكو سيرفر. غادي نصايبو واحد نكري واحد الفيو اللي فيها لي نوت توتال. غنوريكم كيفاش نمشيو للاسكيول سيرفر. هو اخر روكيت صايبنا هي هذه، تحسب لنا المون توتال، النوت توتال ديال لي ستاجير. هنا غادي نزيدو، نديرو هنا اس بوان ماتريكول، نديرو فيرغيل ولا نو. هنايا غادي نديرو هنايا از، يعني باش از نوت توتال هاكا. وهنايا في جروب باي غادي نزيدو للنو، نسكتو نشوفو غادي نزيدو للنو، غادي نزيدو للنو. غادي نديرو هنايا فيرغيل باش تخلينا هادشي هذا. هذا نديرو كرييت فيو، نسميو هنا نوت توتال هاكا از هاكا، ونديرو لي اكزيكيوت غادي يخرج. الا بغيتو تشوفوه غنديرو هنايا الريفريش البازون ديالنا، غنمشيو للفيو نركو عليه غادي يخرج لينا هو هذا كاين. غنرجعو للفيزياسيون ديالنا، نديرو بروجيكت، غنديرو اد نيو ايتم. ها عندنا كريستال، نسميوه هنايا نسميوه كريستال نوت توتال بحال هكا. نديرو ليه نركو عليه، درنا لونطري، درنا اوكي، نخليو ستاندار. هنا نختارو الكونيكسيون ديالنا، باش نركو على نيو كرييت نوفو كونيكسيون. نديرو اولي دي بي ديال ادو، نختارو اس كي ال اولي دي بي بروفايدر فور اس كي ال سيرفر. نديرو سويفون، نديرو هنا بوان هنا السيرفر، نركو على هذا سيكوريتي انتيغريتد انتيغري، نركو عليها باش نختارو البازون ديالنا اللي تبيتها دي بي ستاجير. عفوا، نتسناو دابا باش يخرج لينا لي البازون اللي عندنا. غنختارو دي بي ستاجير، غنديرو لي سويفون، نديرو تيرميني. هنا يخرج لينا لي طابل اللي عندنا، هاهما. نختارو الطابل نوت، طابل ستاجير، طابل ديال لي موديل. غادي نمشيو نركو على لي فيو، غادي نختارو الفيو اللي عندنا ديالنا، نديرو ليه سويفون. هاهما لي غولاسيون بيناتهم كاينه، لي لي كلي بريمير وداكشي راه كلشي كاين. اوكي ترونجير شوف مزيان، نديرو سويفون. وهنا لي الشونغ ديال كليت ابيشاو. حنا كما عندنا بداك الجريد فيو، عندنا الماتريكول هو الاولاني ولا النوم، عندنا كود ديال الموديل، عندنا انتيتولي، وعندنا لي نوت نوت ديال الكونترول كونتيني، والنوت ديال او اف ام، النوت ديال او اف ام. عطينا شي اشكاليه، غادي نعاودو. غادي نختارو الماتريكول، ها هو، وعندنا نو غنختارو الكود ديال لي موديل والانتيتولي ديال. غنمشيو للطابل ديال لي نوت، نختارو نوت، ونختارو نوت ديال او اف ام، وغادي نختارو هنايا نوت توتال. غادي نديرو سويفون، نغروبيهم باغ الماتريكول ديال ستاجير بطبيعة الحال. غادي نجيبو هنايا نديرو سويفون، وغادي نرجعو هادو نحيدو من هنا ما ندير بيهم. نديرو سويفون، ونديرو تيرميني ديال كريستال ريبورت فيو. مزيان كيما تشوفو كريستال ريبورت راه هو هنا مقاد.
نقدر حنا نقادو فيه شي حوايج هاكا باش يخدمو على خاطرنا. نديرو حتى هذا بحال هكا. عندنا هاد النوط طوطال هادي ما خاصهاش اصلا تكون هنايا، غادي نجيبوها لهنايا نحطوها هنايا نكبروها شويه نكبروها شويه نجرب بحال هكا نحطوها بحال هكا في الوسط ونجيبو نحطوه هنايا الطوطال مزيانه تحط هنايا بهاد الحال. بحال هادو نفرقهم شويه ولكن بحال انتي تيلي نجروها شويه بحال هكا نطلع شويه باش لان نفس المستوى تقريبا بحال هكا انتي تيلي ودابا نمشيو نكريو واحد البارامتر نديرو لينا انا نيو ندير البارامتر ديالنا نسميوه باغ بحال هكا. التيب ديالو غادي يكون شنو هو تيب شين، غادي نخدمو ستاتيستيك شون فالور غادي نختارو ماتريكيول ستاجير نقلبو ماتريكيول ستاجير نوت ستاجير ماتريكيول ديالو غادي نديرو اوكي مزيان. نجيو لهنا شنو غنديرو الثاني غادي نديرو ريبورت سيليكت ريبورت ريكورد نختارو شنو نختارو هنايا نختارو ستاجير نختارو الماتريكيل وغادي نديرو ليه اوكي مزيان. نختار الفالور اللي عندنا هنايا نديرو ايكال ونوركو عليه هنايا ناخد لنا بارامتر نسميوه بارامتر غادي نديرو اوكي. ودابا غادي نمشيو نكرييو واحد لا فورمولير باش نعيطو لهاد الكريستال ريبورت فيو ديالنا. اشكال شتو ندخل عاوتاني هنايا نديرو بروجيكت غنديرو اد فورمز نسميوها هاد الفورمولير نسميوها امبريمونت نسميوها امبريمو صافي بحال هكا. غنوريكو هنا نقلبو على ريبورتين ما كاينش ملي بقى عندنا مشكله بحال هكا متلقاوش الكريستال ريبورت فيو اللي تيكون هنايا شنو ندير نمشيو نوريكو على بروجيكت غادي نشوفو على البروبريتي ديالو غنبدلو نحطو على الفريمورك ديالو غادي نبدلوه حيت عندي هنا فريمورك 4 نختارو فريمورك 3.5 نقول واش دير لي وكا نديرو وي حيت قالك باش نديرو حيت واش تبع التغييرات ما يبقاوش يبقى تغييرات نبدلو الفريمورك واخا غادي نحيدو. دابا نمشي نتاكدو واش خدام عندنا ريبورتين نشوف معنا ريبورتين خدام مزيان نوريكو لها كريستال ريبورت فيو غادي نجلسيو هنا بحال هكا مزيان. دابا شنو غنديرو الثاني غادي نمشيو للفورمولير ديالنا ديال سميتو الفورمولا ديالاش فورمولير ديال الماتريكيل يعني ديال الفورمولا ديال فيها لي نوت نكريو واحد البوطون غادي نجلسيو هنا هاد البوطون ديالنا نحطو هنايا مزيان. غنوريكو ليه البوطون دوا غنديرو بروبريتي غادي نسميوه بي تي ان امبريمي بي تي ان امبريمي امبريمي غنشدو بحال هكا نكوبيو هنا بي تي ان امبريمي بحال هكا كونترول سي غادي نمشيو التكست ديالو كونترول في وغندير ليه بوطون 3 غادي ندير دبل كليك عفوا شنو نديرو هنايا غادي نديرو لا فورمولا اللي عندنا فورمولا امبريمونت نديرو امبريمونت امبريمير سمينا سيستم اس زادنا نيو نديرو اس بوان شيو
مزيان ودي حاجه غنديرها هنايا. غادي ندير البوبليك ستاتيك، ندير اوبجيكت غندير فيه غنسميه غادي نسميه هنايا نسميه ماتريكي غادي ندير هنا هاد البوطون ديال ابريمونت غادي نديرو الماتريكي مالو يساوي عندنا الكام ماتريكي وان سيليكت فاليو بطبيعة الحال. ودابا غادي نمشيو للفورمولير ديالنا الاخرى. ها هي يعني الفورمولير ديال ابريمونت ديزاين. نديرو دبل كليك وفي اللود ديال اش غنديرو فيه ديال كيسار ريبورت فيه غنديرو هيد دابا نعيطو الكري نوت نسميو انا نوت اللي يساوي عندنا نيو نكري ستار ريبورت فيو اللي عندنا. وهنا نديرو نوت وان سيت بارامتر فاليو اللي عندنا سميتو سمينا ليه سمينا باغ. من غادي نجيبو الفورمولا اللي عندنا ديال ديال فورمز واحد بواناش وان ماتريكول نديرو بوان فيرغول. غنديرو كريستال ريبورت فيو بوان ريبورت سورس ديالو شكون هو بوان ريبورت سورس. نديرو ريبورت السورس ديالو اللي يساوي لنا نديرو بوان فيرغول. غادي نيكزيكيتيو هادشي ونشوفو واش خدام عندنا هادشي مزيان ولا لا. كنتسناو الكوبيلاسيون ديال البروغرام ديالنا ولا لابليكاسيون ديالنا. دابا غادي نختارو شي واحد نختارو بحال الدولاني يعني جاب 10 ونبقى ندير اونوبل امبريمي. نتسناو واش يخدم لنا الكريستال ريبورت فيو ديالنا. مازال مخرجش مازال مطلعناش كنتسناو. كيف تشوفوا راه هادشي خدام مزيان. كيف تشوفوا يعني راه هو هذا. غادي نطفيو نأكدو نجربو واحد اخر. غادي نمشيو الرقم بحال هذا لا ناخذ شي واحد انا اي واحد بحال هذا نديرو امبريمي. نتسناو تشوفوا معنا راه خدام مزيان. نتمنى يكون الفيديو عجبكم وفاتكم. ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب شاركوا الفيديو مع اصحابكم. باي فور ناو.